المهم الخوت، قبل ما يبدا الفيديو بغيت نقول لكم تهبطوا لتحت، غادي تلقاو لايك، غادي ديروا لايك وغادي تبارطاجي الفيديو مع صحابك ولا مع العائله او لي زامي او لا فامي. ومن بعد الا كنتي جديد في القناه مرحبا بك مع العائله. المهم بلا ما نطول عليكم بزاف ونخليكم تكتشفوا القصه. ليتس جو. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، متابعين قناة بلاك وولف، أهلا وسهلا بكم من جديد مع قصة جديدة مليئة بالأحداث المرعبة والمطلوبة من قبل المتابعين. الطريقة الملعونة بالدارجة المغربية. كل شي سبق لي يسمع لهاد القصة الأكثر من رائعة، وفي نفس الوقت قصة مرعبة. وكنت حكيت الجزء الأول والثاني والثالث وانقاطعت، ولكن اليوم جيتكم من جديد باش نحكيو القصة حسب الطلب اللي طلبتو، ما بغيتش نردو في وجهكم. قبل البدء أول خوض في القصة، كيف العادة زيد في الصوت شوية وتبع معايا أحداث القصة اللي كلها رعب وتشويق وإثارة. نبدأ على بركة الله. البحث عن لقمة عيش من أحد أسباب اللي كتخلي الإنسان أنه يبعد على مسقط الرأس ديالو فين عايش. وإبراهيم كذلك، هو شاف مقتبل العمر باقي في الشباب ديالو، كيخدم جديد في واحد المدينة اللي كتبعد ما يقارب 300 كيلومتر على مسقط الرأس ديالو. في كل عطلة أسبوعية كيولي المسقط أو المدينة فين ساكن، كيقضي الأيام بين الأهل ديالو والأحباب والأصدقاء، وكيولي يمشي باش يخدم ويدخل في زحام العمل. هاد الأسبوع عنده الخدمة بزاف وغادي يخرج من العمل ديالو متأخر شوية، لحقاش باقي عنده ما يتدار، يعني عمل إضافي خاصو يخدمو في كل دقيقة كان كيقضيها بين الأهل ديالو كانت كتعني له الكثير. داكشي علاش كان مقلق، حيت غادي يبقى متأخر في الخدمة ديالو. هبط الظلام ومازال مسال العمل ديالو، وفاتو فاتورة ديال العصر اللي فيها بزاف د النشاط والحيوية، وربما ما غادي يوصل، غادي يوصل متأخر عند الأهل ديالو. ديك الساعة غادي يكون الوقت ضاع. غير سال إبراهيم خدمتو، انطلق بسرعة، ركب الطوموبيل ديالو وطلق ليها السرعة الكاملة في ديك الطريق السريع على الله يوصل لداكشي اللي فاتو. ما داش بزاف على غياب الشمس، لكن الرحلة ديالو مازال في البدايات ديالها، وزاد الإحساس ديالو بالاشتياق الأهل ديالو مع طول المسافات وغياب القمر وقلة السيارات. وصل نقطة خاصو يقلل شوية من السرعة، حيت هاد المنطقة منطقة تفتيش عسكرية مهجورة ووضعات الأمام ديالها مطبات اصطناعية. خفف من السرعة ديالو، فاش بقى كيتجاوز نقطة التفتيش بقى كيزيد من السرعة ديال السيارة تدريجيا. قبلتو على الطريق، شاف شي حاجة كتحرك، ربما كان كلب. إبراهيم شعل الفار، يعني شعل الضو ديال الطوموبيل، والمفاجأة كانت أغرب من الخيال. داكشي اللي كان كيتحرك ماشي كلب وإنما إنسان، شخص قاطع الطريق من الجهة الأخرى. شاف في المراية الخلفية باش يعطي راسو الوقت الكافي باش يتوقف إلى استدعاء الأمر. لذلك كانت واحد الشاحنة كبيرة من موراه، ولكن بيناتهم مسافة بعيدة نوعا ما. وفي الجهة اللي مقابلة كانت سيارة أخرى شعلات السيارة المقابلة الأضواء ديالها. هذاك يعني أن حتى مول الطوموبيل اللي في الجهة الأخرى لاحظ داك الشخص اللي قاطع الطريق بشوية عليه. والغريب في الأمر أن الشخص قصير بزاف، ما كانش شخص عادي وإنما كان طفل. بقى كيقلل إبراهيم من السرعة ديال الطوموبيل، أما الطفل مازال في طريق السيارة اللي جاية وكيمشي غير بشوية. الطفل قطع الطريق المقابل ولا في طريق إبراهيم مباشرة. إبراهيم شاف في المراية اللي كتبين لوراء وتفاجأ أن الشاحنة اللي كانت بعيدة تقربت منه بزاف. عنده بزاف ديال الاختيارات،
عنده اختيار أنه ينحرف بالسيارة ويخرج خارج الطريق في المنطقة الترابية باش ما يأذيش الطفل، وعنده اختيار واحد آخر هو أنه يميل شوية في اتجاه السيارة القديمة وغادي يتجاوز الطفل بسلام. المشكلة أن الشاحنة من مور الطوموبيل ديال براهيم تقدر تدوس على الطفل. السائق ديالها ما عارف شنو كاين. بسرعة قرر براهيم، لاحظ الشخص الغريب ما كانش طفل وإنما طفلة بنت صغيرة تقرب من براهيم بالسيارة ديالو. بالحق ما عطاتوش اهتمام وما داتهاش فيه. استمر براهيم في التخفيف من السرعة، وخا إلى أدى الفتاة فتح الباب ديال السيارة وهز الدرية الصغيرة دارها على كتفه بسرعة، وهو في نفس الوقت خارج المنطقة الترابية خارج الطريق، والباب ديال الطوموبيل مازال مفتوح. دازت الشاحنة والسائق ديالها طلق الكلاكسون مجهد وكيسب في براهيم وكيشتم فيه، وفي نفس الوقت انطلقت السيارة المقابلة حتى هي طلقت الكلاكسون بقوة. براهيم تنفس من بعد ما لقى الدرية الصغيرة، وحتى هو منع من حادث كان غادي يأدي بهم بجوج إلى الموت. وضع الراس ديال الفتاة في الحضن ديالو وهو تالف وما عرف شنو واقع. قبل لاحظ الحاجة اللي غريبة في الدرية الصغيرة هي أنها خفيفة بحال الريشة. كيشوف فيها وهو متعجب ومندهش، كيفاش درية صغيرة عامين أو 3 سنين في عمرها بحال القمر لابسة جلابة بيضة ومايلة للخمر، يعني مغلوقة، شعرها مغلوق وما بين زعر ومارو، مطلوقة على ظهرها بشكل مرتب. براهيم حس بالجمال ديالها وكتدخل الخاطر بلا مشاكل. حاول باش يشوف في عينيها ولكن هي كانت كتدور وجهها، ما شافتش الدرية الصغيرة فيه، وحتى البكا ما بكاتوش. عينيها مفتوحين وكتشوف بعيد بهدوء عجيب. ما كانش براهيم كيشوف فيها وصافي، كان كيحس بها من غير الطفولة ديالها. ما كاين والو في الملامح ديالها، ما كاين لا خوف ولا رعب ولا ابتسامة ولا حتى تعجب. الملامح ديالها جامدة، ولكن براهيم شافها أحسن بنت. براهيم ما استطاعش يحدد الغريب فيها، اللي كيعرفوا أنه هو أجمل درية شافها في حياته. البراءة فين الأهل ديالها وكيفاش وصلت لهنا؟ واش تكون من البادية اللي كيعيشوا في هذه المنطقة وكيخليو الأطفال ديالهم بهذه الطريقة؟ براهيم دار على اليمين ولا دار على اليسار، ولكن ما شاف حتى شي حد اللي يقدر يكون مع الدرية. غريب. براهيم بس بدون شعور، تقريبا في العمر ديال بنته كون كانت عنده، صغيرة بزاف، وهي ستات عينيها الريحة ديالها عبيقة، يعني ماشي ديك الريحة ديال العطر ولا المسك، لا، فيها ريحة الأعشاب، يعني الربيع. بس بإحساس وهي سكتات حسات بالسكون والطمأنينة، المرة الأولى والثانية والثالثة، وغطات وجهها بالكف ديالها حيت صراحة عجباتو بالجمال ديالها ونباهر بالطفولة ديالها. ابراهيم سولها وقال لها كيفاش جيتي لهاد البلاصة. واحد اللحظة حس بحركة غير طبيعية غريبة، شي حاجة لفتت الانتباه ديالو. شاف من النافذة البعيدة وكيتفاجأ بشخص واقف ملصق وجهه مع الجاج ديال النافذة. كان كيشوف ابراهيم بطريقة حقد هو كيبوس في الدرية. الشخص الغريب تحرك اللور، واحد شوية هو كيشوف ابراهيم بحال اللي باغي يهاجمو، وكانت الاعين ديالو كتحرك بشكل غريب. تحركات الدرية الصغيرة وشافت لجهة الشخص الغريب، سمعها ابراهيم بحال اللي كتمتم بشي كلمات، ووقف الشخص في المكان ديالو وحرك الفم ديالو بكلمات ما مفهوماش. ابراهيم ما سمعهاش من بعد على النافذة ديال الطوموبيل. واحد شوية توجه للمقدمة ديال السيارة ودار عليها نص دورة باش يدور وتقرب من النافذة اللي فيها ابراهيم. كان ابراهيم متبعو كيشوف فيه حتى وصلوا، كيتفاجأ ان دري تكون في عمرو ديك 12 عام. الدرية شافت في ابراهيم وبقات مطولة فيه الشوفة، العيون ديالها فيهم اللون الازرق، لون البحر، وكان ديك اللون كيتموج ما بين لحظة اخرى. وشافت في الفتى الغريب واللي بالدور ديالو ما هضر ما تكلم مع ابراهيم. بالحق وجه الكلام للدرية، قال له شكون اللي جابك لهنا؟ بالطبع الدرية ما جاوباتوش، والحاجة اللي استطاع ابراهيم يقولها بصوت خفيف هو انتبهوا عليها. هزها الدري الغريب بلا ما يجاوب على الكلام ديال ابراهيم وغادر من نفس الجهة اللي جا منها في الاول. وقبل ما يغيب بها في الظلام الدرية شافت ابراهيم وضحكات وسدات عينيها وحطت راسها على الكتف ديال الدري الغريب. بقى شويه حتى غابوا في الظلام. هادشي كله مازال ابراهيم كيشوف. بقى كيسول ابراهيم راسو الا كانوا كيسكنوا هاد الجهه، شنو اللي وقع للدريه الجهه الاخرى؟ في الطريق السريع كان ابراهيم بحال شي حد تالف وما عارف شنو واقع.
وحط راسو على الفولا ديال السياره وغمض عينيه وتنفس بعمق، ومازال كيشم ريحه الدريه اللي لقاها احسن ريحه واجمل ريحه شمها في حياته. واحد اللحظه تفاجأ بمجموعه ديال الحجر في الجوانب ديال السياره ديالو، وشي حد كيضرب بالحجر، وفتح الاعين ديالو ولقى السكون والصمت. ابراهيم واش هادو ما كيخافوا لا من الظلام لا من والو، وما كتخلعهمش اخبار الجن. وقال ما بينه وبين نفسه هادو هما الدراري ديال الباديه، وعلاش هاد الازعاج؟ خاصني نمشي قبل ما يهرسوا لي الطوموبيل ديالي. دار يديه على الفولا ديال السياره وانطلق مكمل الرحله ديالو. من بعد ما غابت الطفله الصغيره اللي صدفها على جانب الطريق السريع مع الفتى الغريب، وكان التفكير ديالو مشتت بقوه اللي صادفها الظاهره الغريبه. هو في الاول ما كانش حاس ان كاينه شي حاجه غريبه من غير الوزن ديال الفتاه والسكوت والغموض اللي فيها. والفتى الغريب هي اللي لفتت الانتباه ديال ابراهيم. المهم وصل عند الاهل ديالو وانشغل مع الاصدقاء والاحباب، ولكن ما بغاش تنسالو بتاتا ديك الطفله الخفه والجمال والرائحه العبيقه والغموض اللي فيها. الصوره ديالها سيطرت على مساحه كبيره من تفكير ابراهيم، وكيتمنى يشوفها مره اخرى، وكيتمنى يشوف ليها في عينيها. ما كانش ابراهيم بحال العاده مع الاهل ديالو، ولكن كان مشغول البال وما عارف شنو اللي خلى الصوره ديال الطفله تبقى ثابته في الذاكره ديالو. وماشي بحال العاده، هاد المره تمنى فوقاش تنهي العطله الاسبوعيه باش يرجع للمقر فين خدام، وربما يصادف الطفله المره الثانيه. ولا كيرسم صور واحداث في المخيله ديالو. مره كيتخيل ان كون ما كانش ديك الفتى الغريب جا من مور الطفله كون مشى معاها الاهل ديالها وبخوم. ومره كيتخيل ان دخل القريه وهو هاز الطفله في يديه وكل شي مستقبله بالشكر والحب. وتخيل ان ام الطفله جايه كتجري لعنده وهي كتبكي وتعنق الطفله وكتحضنها وكتشكره على هذا الخير اللي دار. ومن بعد تخبروا ان الطفله 3 ايام وهي غايبه. وتخيل فتاه في ريعان الشباب ديالها وكتقرب منه والدموع ديالها كيسيلوا على وجهها. وتخيل ان هاد الفتاه تكون اخت الطفله وتبغيه بقوه وتتعلق به. وكانت اكثر صوره سيطرت على المخيله ديالو واللي من خلالها غادي ياخذ القرار من بعد. ومره اخرى تخيل ان الاهل ديالها وديال القريه كيلوحوا عليه الفلوس والمجوهرات تعبيرا عن الشكر والحب. ولكن واحد اللحظه ابراهيم كيرجع للواقع ديالو وكيطلب الله ان هادشي اللي دار يكون حسنه ومغفره للذنوب. بقى ابراهيم على هذا الوضع حتى سالت العطله الاسبوعيه وجا الوقت فين يرجع للعمل ديالو. انطلق ابراهيم من رحله العوده وهو كتجيه غير الصوره ديال الطفله في المخيله ديالو. وفاش قرب من حد البلاصه اللي لقى فيها الطفله حس انه خاصو ينزل في هاد البلاصه. حاول باش يتجاهل هاد الشعور ويكمل في طريقه، لكن ما قدرش وفكر باش يتوقف يقضي الحاجه ديالو. واخا كان مزير وكان حتى يوصل لاقرب استراحه. صوره وحده كانت في العقل ديالو هي الشقيقه ديال الطفله، وكانت كتحكم في التصرفات ديالو. فتاة جميله تتعلق بالرجوله ديالو وتبغيه باستثناء شباب القريه، وتبغيه ويبغيها ويصوروا اجمل قصه حب في الصحراء. واخيرا ابراهيم قرر يتوقف حيت مزير ما قدرش يصبر دقيقه واحده. ربما يشوف داكشي اللي كيتمنى، وربما كان كيقنع راسو انه توقف في نفس البلاصه اللي لقى فيها الفتاه. ووجه السياره ديالو لخارج الطريق وشعل الفار ديال السياره والانوار العاليه، وتفاجأ انه ارض شاسعه وسطحيه وممتده بمد البصر. ارض خاليه ما فيها لا شجر ولا حتى بيوت الخزين. دور الفوله ديال السياره واتجه بها للجهه الاخرى، الجهه اللي بان فيها الفتى الغريب ولا اختفى هو الفتاه. توقع انه غادي يشوف شي حاجه في هذا الاتجاه. نزل من السياره ديالو وشاف جميع الجوايه وفقد الامل من بعد ما لقى والو. فهاد الارض خاليه تماما. جلس ابراهيم وقضى الحاجه ديالو، ومن بعد فساله وتم رجع السياره ديالو. شاف شخص واقف بجانب السياره، تقرب شويه وكيتفاجأ انه الفتى الغريب. دار ابراهيم على اليمين ولا دار على اليسار قبل ما يوجه كلامه للفتى الغريب وقال له انت منين جيتي؟ الفتى الغريب عطاه اشاره الى المدى البعيد وبلا ما ينطق بكلمه واحده. وكان الفتى لابس ثوب طويل بزاف، بقى كيتفوه بكلمات غير مفهومه قبل ما يقول لابراهيم وبصوت رجولي شنو كدير هنا. كان الصوت ديالو كبير من السن اللي هو فيه،
وجاوبوا ابراهيم كنت كنقضي الحاجه ديالي وشفت في هاد الجوايه باش نشوف القريه ديالكم. وجاوبوا الفتى مباشره اذا يلا نمشيو لعند الاب ديالي، باغي يشكرك على الخير اللي درتي. ما كانش الفتى الغريب انه كينتظر الجواب ديال ابراهيم. فتح باب السياره من جهه السائق وركب وبقى وقت طويل وهو كيجمع الثوب ديالو قبل ما يترمى على الكرسي الاخر، وعطى اشاره لابراهيم انه يركب. ركب ابراهيم السياره وهو كيسول الفتى الغريب فين اين الاتجاه. عطى اشاره الفتى الغريب وقال له من هنا. حس ابراهيم بان رائحه ديال الفتى قويه نوعا ما. كان جالس وجمع داكشي اللي بقى من الثوب ديالو، وتبين لابراهيم ان الثوب طويل بزاف اكثر من اللي كان متوقع. وشاف الفتى الغريب في ابراهيم وقال له واش جاي تشوفها، ولكن ما شاف عين الفتى الغريب لاحظ امرا غريبا لا يصدق. حس بالجسم ديالو انه تشوك. شاف عيون الفتى الغريب وكانوا كيلمعوا بحال اعين القطط، ولاحظ الفتى الغريب التركيز ديال ابراهيم في الاعين ديالو وسدهم ولا فتحهم، ولكن هاد المره كان مسيطر عليهم البياض، ما كاين حتى نقطه سوداء. بهم قنع ابراهيم انه كيتوهم. الفتى الغريب شاف علامه تعجب في وجه ابراهيم وغمض عينيه من جديد ولا فتحها، ولكن هاد المره عاديه مثل اعين البشر. قبل ما يرفع راسو الفتى الغريب كيعطي اشاره لابراهيم انه غادي يدوزو من هاد الطريق في الاتجاه ديال الواد. ابراهيم حس براسو في بلاصه ناسيها بين البشر وبقى كيحس بخوف شديد، خوف من المجهول ومن العالم السفلي، لكن رغم ذلك كيحاول يقنع راسو بالعكس. ولا ابراهيم بالسياره ديالو في الواد وهو مسلوب بالاراده وما قدرش يتوقف وما قدرش حتى يتكلم. دخل ابراهيم ما بين جبلين عظيمين، وفي الامام جبل واحد اخر كيسد الطريق. وطلب الفتى الغريب من ابراهيم انهم وصلوا للقريه وخاصو يتوقف. نزل من السياره وتبعوا ابراهيم وشاف من موراه لقى راسو ما بين ربعه ديال الجبال. الفتى الغريب غادي وابراهيم تابعوا باش ينزلوا لمنطقه منخفضه يعني حافه. وفاش نزل ابراهيم ما حس براسو حتى لقى راسو في القريه. قبلتو قريه مظلامه الا بعض الاضواء اللي جايه من احد ابواب المنازل اللي في القريه، وكاين بعض الفوانيس مفرقه في ارجاء القريه، منازل صغيره ومتباعده وسكون رهيب وصمت غير متوقع. كانت الخطوات ديال الفتى غريبه، وابراهيم زاد في السرعه باش يتبع الفتى ودار على اول منزل في القريه. وتبعوا ابراهيم باش يبقى قدام عينيه، وغير داير ابراهيم تفاجأ بمنظر رهيب ومرعب شتت الذهن ديالو. شاف رجل ضخم الجثه جالس بحال الوحش، والاقدام ديالو مربوطه بسلسله كبيره ثابته مزيان على جذع شجره كبيره وقديمه وصحيحه. ابراهيم كان في البدايه كيعتقد انه احمق، الا ان قدم الرجل الثانيه كانت مربوطه بسلسله صغر من الاخرى، ولكن النهايه ديالها مربوطه في عنق جدي اسود. وفاش داز ابراهيم من حدا الرجل انفعل الجدي وطلق صوت غريب، ورفع الرجل الراس ديالو وتلاقات النظرات ديالو الثاقبه مع نظرات ابراهيم. هاج الراجل وبقى يغوت بصوت اسد ملك الغابه. كانت الصرخه ديالو شامخه كجسده الضخم وهو كيتدفع بجانب السلسله. وابراهيم بلا ما يتقرب منه كان قريب منه لدرجه ان الريحه ديال الانفاس ديالو المقرفه كانت في وجه ابراهيم. كان كيطلق واحد الانين غريب وكيتمتم بكلمات غير مفهومه ولا داخل ابراهيم فيها. هنا فقط الرعب سكن في اطراف الجسد ديالو، وحس بقشعريره كانت غادي تأدي بتوقيف نبضات القلب ديالو. حس انه ما قادرش يوقف على رجليه. تراجع ابراهيم بخطوات للوراء ودار من موراه هو في حاله خوف، وشاف الفتى من بعيد وكيشوف فيه هو كيتحرك وهو خايف، وانطلق كيجري بسرعه الاتجاه ديال الفتى الغريب اللي جابو لهنا. والفتى الغريب بدوره اختفى ما بين المنازل. في هاد اللحظه ابراهيم شاف شخص كيتقرب منه بشويه. بقى ثابت ابراهيم في البلاصه ديالو وكان متاكد انه في وسط قوم من غير البشر، والحركه ديال الشخص الغريب كتدل على ان كاينه شي حاجه. وحس ان هادشي اللي غادي يوقع ليه لن يحمد عقباه. كان الشخص مخيف في الخطوات ديالو، كيمشي وكينقص في الثانيه وكيرجع راسو للور بقوه. وابراهيم ما بقى عنده حتى شي حل من غير انه سلم امره لله. وفاش ابراهيم شاف الشخص الغريب تساق من داكشي اللي شافت عينيه، رجل بدون ملامح، لا ما عندوش الوجه حتى شي حاجه من غير بعض الفتوحات اللي جايه بلاصه الفم ديالو والاعين. اما الاعين الاخرى ممسوحه وجوج قطع سوداء كتسدل من الكتف ديالو بلاصه الذراع.
وجوج سيقان قصار ملصقين باقدام اخرى مفتوحه في الاتجاه الاخر. تفتحات العقده على لسان ابراهيم ونطق باعلى صوت وقال: اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. توقف الرجل قبل ابراهيم مباشره، تقلص الحجم ديال الاعين ديالو الوحيده، وفاش فتح فمو لا اسنان فيه اطلاقا. بقى كيتمتم بكلمات غير مفهومه وبصوت بحال الرعد كيسمك الودن، وتكلم مع ابراهيم بصوت غليظ وقال له: علاش تستعيذ بالله؟ واش شفتي شيطان؟ ما جاوبوش ابراهيم، ولكن فتح عينيه وتابع الغريب الكلام ديالو وقال له: واش كتظن ان الشكل ديالكم انتم البشر كتعجبنا؟ واش كتعتقد ان هاد التشكل القبيح كيعجبنا؟ راه ملك القبيله هو اللي امرنا نتشكلوا بهيئه البشر بسبب الوجود ديالك في ارضنا. كان ابراهيم غير كيسمع وتجمدات الضلوع ديالو حتى على الهرب، كيحس بالبرد كيجري في اعضاء الجسم ديالو، كيقرا في نفسه ما تيسر ما حفظه من القران. الرجل ما تسناش اي رد من ابراهيم وطرح عليه سؤال وقال له: واش باغي تشوف الشكل ديالنا الحقيقي؟ غير قولها، انت طلب وانا ننفذ. ولا نطق الغريب وقال له: بلاش، انا غادي نوريك الشكل ديالها الحقيقي. بقى الغريب في التشكل اول ما شاف ان ديك القطع من اللحم ولات صلبه تغطات بالقطع قشور السمك، بقى كيتلاشى على الركابي ديالو وطاح على الارض واخد وضعيه السجود. وفي المنتصف ديال ظهرو بانت مجموعه من العظام الصلبه وعندها رؤوس حاده، وهاد الرؤوس الحاده داخله في الرقبه. تفتح راس الغريب ونباتق منه راس صغير شبيه برؤوس الكلاب. بقى كيترنح ابراهيم وهو طايح على الارض وكيقول: يا الله. سمع صوت من موراه والكائن الغريب تجمد في المكان ديالو، وفاش دار ابراهيم تفاجأ بامر لا يصدق وما كانش كيعتقد انه يوقع في هذه اللحظه. فاش مشى ابراهيم معاهم ومن موراه باقي افراد قبيله الجن، حس بهم كيستقبلوه استقبال الابطال. وفاش كيدور من موراه كيلقاهم كيتزاد الاعداد ديالهم، واللي عندهم القدره على التشكل باشكال قريبه من اشكال البشر وهما اللي قرب من ابراهيم. واما اللي ما عندهمش القدره على التشكل واللي كتنقصهم الخبره جايين في الصفوف الخلفيه. واستطاع باش يشوف اشكال اخرى مرعبه والاعين المتوهجه، لكنهم بعد ما طمأن من ملك القبيله لقى راسو اكثر ثقه من الاول. وصلوا كلهم وهو قابض في يد الطفله زيزفونه. الجبل عظيم داروا عليه ابراهيم شاف من الجهه الاخرى وتفاجأ بقصر كبير وكله انوار. رحبوا بابراهيم وجلسوه في المجلس على اليسار ديال ملك القبيله، وحده ابراهيم الطفله الزيزفونه، وكان على يسار الشيخ الاخ هدبه وحده طارق الابن ديالو. مجلس كبير ومليء بالجن المتشكلين على هيئه البشر. اما المجلس المقابل فقد جلس فيه اصناف البشر فقط. دارت القهوه على الحضور وذاقها ابراهيم وتفاجأ انه احسن ما ذاق في حياته. دارت الهضره بين ابراهيم وملك الجن والاخ ديالو هيدبه. في بعض الاحيان كيتدخل الابن طارق وتبين لابراهيم ان عقله فايتو ب100 سنه اكثر من اللي كان متوقع. وانطق الشيخ وقال لابراهيم: غادي نقول لك دابا شنو السبب اللي خلانا نصادفوك ونستقبلوك في العالم ديالنا. حنا ابراهيم من قبائل الجن المسلمه، وكاينه حرب طاحنه بيننا وبين قبيله اخرى من الجن، وهاد القبيله قبيله الشياطين الغير مسلمين كيعبدوا النار، ودرنا بيننا وبينهم منطقه عازله وحدود كيراقبها مجموعه من خيرات شباب القبيله وكيترأسهم طارق. في بعض الاحيان كتبغي تهاجمنا القبيله وكيتصدى ليهم طارق والجيش اللي معاه حتى كيلتحقوا بهم افراد القبيله. وبين حدود قبيلتنا وحدود القبيله الاخرى كاين منطقه عازله حنا قادرين نتخطاوها، ولكن بحذر حيت حنا ما كنامنوش بهاد القبيله. وفي ديك الليله بعدت بنتي زيزفونه بزاف على حدود القبيله ديالنا، والمشكله ان شاعين رصدت التحركات ديالها ووصلت الخبر لملك القبيله وانطلق لبلاصه فين هي ومعاه بزاف ديال الاتباع والخدام من الجن باش يختطفها. وبفضل الله حست زيزفونه بالخطر وحاولت باش ترجع قبل ما يختطفوها. طارت زيزفونه كتحاول تهرب وتوصل للحدود ديال قبيلتنا حيت غادي تلقى الابن ديال عمها تما وهو يقوم بالحمايه ديالها. وشاف ابراهيم في الطفله زيزفونه قبل ما يولي يشوف شيخ القبيله وهو كيسولو وهو في حاله استهجاء: واش كطير زيزفونه؟ وجاوبو الشيخ بابتسامه: ابراهيم، منا حنا اللي كيطير واللي كيزحف واللي كيمشي، وكاين حتى اللي كيعيش في الماء بحال الحوت. وشاف ابراهيم في طارق وقال له: واش كطير حتى نتايا؟ طارق جاوبو قال له: بالطبع، حيت حنا من عائله الملوك، وطبعا افضل الجن هو جن الطيار،
ابراهيم قاد الجلسه ديالو وشاف زيزفونه واللي بدورها مبتسمه وهو كيلمس شعرها، وغمضت عينيها في سكون وطمأنينة. ورجع الشيخ وكمل كلامه. وفشطرت زيزفونه وهي كتحاول تهرب، خلاتها الاضواء ديال السياره ديالك انها تشكل بسرعه في اي صوره، وما لقات حتى شي صفه من غير صفه الطفله باش ما تخلعكش. وراه شافها ملك القبيله والاتباع ديالو حدا السياره ديالك، وحنا مازال ما عارفين شنو واقع. فاش وقفتي السياره ديالك وهزيتي زيزفونه ولا صعيب عليهم يوصلوا ليها؟ واش عرفتي علاش؟ وجاوبوا ابراهيم في دهشه وقال له علاش؟ قال له الشيخ حيت قبل ما تبدا الرحله ديالك قريتي دعاء السفر والله حماك وبعدهم عليك. ولا قال له الشيخ وصلنا الخبر من طارق بان الزيزفونه في يد انسي، وداكشي اللي خلانا ننطلقوا، واهل القبيله في البلاصه فين كاين نتايا، حيت خفنا يكون ساحر من الانس تمكن منا. اول ما وصل طارق لعندك كان ناوي يهاجمك ويقضي عليك، ولكن كنتي محمي بكلام الله، وداكشي اللي خلاه واقف حاير بغى يمنع زيزفونه واخا هادشي غادي يؤدي به للحرق للابد. ولان الله حاميك ما قدرش يقيس شعره منك من غير زيزفونه اللي شرحت ليه الموقف بلغه ما فهمتيهاش انت، وقالت له ان الموت قادم وابن ملك القبيله الاخرى جاي لعندهم. خدا طريق زيزفونه منك، وداكشي كيشوفوه حتى الفرسان، يعني الجيوش في البلاصه اللي كنتي واقف فيها، كانوا باغيين كتبعد من البلاصه، وإلا بقيتي واقف ما يقدروش يدوزوا. وفاش اختفى طارق وزيزفونه في الظلام طاروا بعيد، وفي هاد الاثناء كنتي انت ساهي وكتفكر، وداكشي اللي عطاهم الوقت الكافي باش يبعدوا على منطقه الخطر. وتقابل طارق مع باقي افراد القبيله، وتجمعوا صفة زيزفونه مع احد افراد القبيله، ورجعوا الجيوش المتبقيه باش يتصدوا للهجوم. ولقاو كحاني على الفولا ديال السياره، ونطق ابراهيم كنت كنفكر في زيزفونه والجمال ديالها الطفولي والرائحه ديالها العبيقه حتى اللحظه فين بستها. وقطعوا الشيخ وقال له وصلنا الخبر انك كنتي كتبوسها في السياره. وجاوبوا ابراهيم وهو كيبتسم، ما يكون غير طارق هو اللي قالها لكم، واش بصح طارق ولا لا؟ وجاوبوا طارق بصوت غليظ، انا اللي قلتها ليه، واش كاين شي مشكل؟ ما جاوبوش ابراهيم واكتفى غير بالنظر لزيزفونه وهو كيسول وكيبتسم. حتى انت كطيري وشنو من بعد؟ ما جاوباتو زيزفونه ولكن ضحكات وهي كتبعد وجهها عليه بهدوء وخجل. وقال ابراهيم هو موجه كلامه للشيخ، وشنو وقع من بعد هادشي ايها الملك؟ وقال زيزفونه وهي كتنغز ابراهيم ايها الملك وضحكات. رد عليها ابراهيم قال ما كنتش عارف انك تبغي تهضري مع جنس اخر. ضحك الملك وقال اللحظات اللي كنتي حاط راسك على الفولا ديال السياره كانت كافيه الجيش ديالنا باش يشكلوا صفوف ويعدوا التصدي ويعرفوا شحال كيبلغ عدد العدو. وداك دعاء السفر اللي قريتي ما كانش حاميك الله بوحدك، كان حامينا حتى حنا من السوء، وكان سلاح لينا، وبحال اللي انت كنتي في الصف ديالنا. سكت الشيخ واحد شويه وقال واش عقلتي يا ابراهيم على الحجر اللي بقى يصطادم بالسياره ديالك؟ ابراهيم حل فمو كيتسنى الاجابه من الشيخ ويقول له اطفال الباديه. وكمل الشيخ في كلامه وقال له احد الفرسان من الجنود ديالنا لاحظ عندك بزاف ديال الكاسيط في السياره والمعازف، خفنا تشغل آلة الموسيقى، وكيف كتعرف ان المعازف من المحرمات، وكان وقع هادشي يكون كانت افضل فرصه للقبيله الاخرى باش تاديك. كيفاش باغي الله يحميك وانت كتسمع لهاد الاغاني من وسط الظلام؟ وهادشي اللي خلى الجيش ديالنا يرمي الحجر على السياره ديالك باش هكا تبعد على البلاصه بسلام. وهادشي اللي وقع. وكيف مشيتي ناضت الحرب بيناتنا وكانت الغلبه لينا، وكان الفضل ديال الله جوج ديال المرات في الحرب، وجيتي في الوقت المناسب. مره نقدتي فيها زيزفونه، ومره بسببك عرفنا شحال العدد ديال العدو وشكون في بلاصه المعركه. شاف ابراهيم زيزفونه ولقاها كتضحك حنا وبسها من راسها، وطارق طلق زمجره بصوت خافت واللي خلات ابراهيم انه يشوف فيه التعجب. ورجع ولبسها المره الثانيه قبل ما يوجه كلامه للشيخ. وشنو قصه ديك الرجل اللي مربوط في السلسله؟ ابراهيم رفع الراس ديالو وكيتفاجأ ان الكل موجه ليه نظرات قاسيه من كل شخص او جن في المجلس. ولاحظ ان طارق حتى هو تقلق ومنفعل، ولكن طمأن فاش سمع الشيخ كيضحك وقال له ديك الشخص اللي شفتيه ماشي مجنون ابراهيم، كون عرفتيه غادي تتعجب. هذا راه ابن ديال ملك القبيله الاخرى، حبسناه عندنا من بعد المعركه والحرب الطاحنه اللي دارت بيناتنا، وراه حاول الهجوم عليك اول مره حيت انت السبب ديالو باش هو تحبس هنا. جاوب ابراهيم ولكن الشكل ديالو بحال البشر، الا ظهر ليا بالشكل ديالو الحقيقي كون راني مت بالرعب. ضحك الشيخ هو كيجاوب داكشي ماشي بالاختيار ديالو، ولكن كون دارها ولكن بالسيف عليه يبقى في هذا الوضع.
لانه دابا السجين ديالنا. وداك السلسله اللي شفتيه مربوطه بها ماشي كيف شفتيها، ولكن هذاك جهاز تعذيب كنتحكموا فيه وكنردوه الشكل اللي بغينا حنا وكنخليوه في ديك الشكل. علاش خليناه في الشكل ديال البشر؟ باش ما تخلعش ابراهيم. ومع العلم وصلنا لشي حاجه اللي مازال ما وصلوهاش البشر. وابراهيم سول على ديك الجدي والشات المربوطه بالقدم ديالو الاخرى. جاوبوا الشيخ هذيك راه الدابه ديالو. جاوبوا ابراهيم بجديه. دابا هو ابن الملك وانتم سجنتوه عندكم، هذاك يعني غادي يهاجموكم في اي لحظه باش ينقذوه ويطلقوا سراحه. وجاوبوا الشيخ قال له يقدروا يهاجمونا في اي وقت. ابراهيم قال له فكوه وطلقوه في حاله وخليوا القبيله تعيش هانيه، يعني بدون نزاع. الشيخ جاوبه قال له السبب اللي خلينا نسجنوه كيستحق المخاطره. ابراهيم قال له ما فهمتش. الشيخ جاوبه ورد عليه كيف كتعرف ان السحرة كيستعانوا بالجن وبالمرض ديال الجن، يعني الشياطين والكفره منهم والجن العاصي، وهذيك القبيله هي اللي كيقلبوا عليها السحرة والمشعوذين باش يأذيوا الانس. وداك الشيء علاش كتلقى القرى المجاوره ديال الواد بزاف ديال البشر كاين اللي فيهم مس او سحر وجن قضى عليه ولا العين شلاتو وما بقاش قاد يمشي. بعض البشر ما كيذكروش الاسم ديالهم في الخلا، في الدخول ديالهم او الخروج ذكر الله فيه الخير. السي ابراهيم. الشيخ كمل هضرته وابراهيم كيسمع ليه بكل اهتمام. حنا غادي نديرو مقايضه بالابن ديال الملك مقابل يخرجوا الناس اللي فيهم مس او المجانين او السحر او تقريبا، وزياده عن ذلك طلبوا منا الهدنه. ورغم ذلك قبلتنا انها كتخاف تغدر من العدو حيث هما ماشي مسلمين، وفاش كنتعاهدوا باسم الله لا يعهدون، وفي اي وقت يقدروا يهاجمونا. ابراهيم سول هاد المره بتعجب واش ممكن يهاجمونا دابا. الشيخ اللي هو ملك الجن قال له شكون اللي غادي يمنعهم، وحنا على الاقل ما وقعناش معاهم على الهدنه. ابراهيم شاف من الجوانب ديالو وهو متوتر واضح وقابط فيه الدريه الصغيره. قال له اهل القبيله كلهم هنا، وشكون اللي غادي يحظيها في الخارج؟ ما جاوبوش الشيخ، ولكن قاد الجلسه ديالو وهو كيضحك. وتدخل الاخ ديالو هيدبه قال له السي ابراهيم واش كتشوف هاد الوجوه في المجلس؟ دارو بقى كيشوف وقال له كنشوفها. ولا سولو هيدبه واش كانوا هنا فاش دخلنا للمجلس؟ جاوبوا ابراهيم كانوا معانا فاش كنا داخلين. وجاوبوا هيدبه قال له لا ابراهيم ماشي هما، وهادو ما دخلوش معانا للمجلس وما كانوش معانا. تعجب ابراهيم من هاد الكلمات، وقبل ما يكمل هيدبه الكلام ديالو وقال له السي ابراهيم كنا غير انا والملك وزيزفونه وطارق ونتايا، حتى شي حد ما دخل معانا للمجلس حتى حد فيهم. ابراهيم جاوبو قال له حتى حد يعني انا كنت كنتوهم. جاوبو هيدبه قال له لا ما كنتيش كتوهم، ولكن هذه ماشي الوجوه ديالنا وماشي الاشكال ديالنا. من وقت لواحد اخر كيتغيروا اللي في المجلس، وخرجوا اللي في المجلس كاملين باش يراقبوا حدود القبيله. ابراهيم استغرب وقال له واش هادشي معقول وكيدخل الدماغ؟ شاف الدريه وابتسمت ليه الابتسامه المعهوده وتشبت باليد ديالها. ابراهيم ما كيحش بالامان اكثر الا مع زيزفونه وملك القبيله. وشويه من هيدبه بقات الدقات ديال القلب ديال ابراهيم كتضرب بسرعه. ومن بعد ما سمع داك الشيء ولكن ملك القبيله اللي هو الشيخ تدخل. من شاف ابراهيم بقى يتوتر وقال له ما تشغلش بالك بهذا الشيء وما تستغربش لانك انت في الضيافه ديالنا وفي الحمايه ديالنا. وابراهيم ارتاح شويه وسول الشيخ على حاجه وحده محيره. وقال له ابراهيم قال له حضره السمو بغيت نسولك على واحد الحاجه. قال له الشيخ تفضل. ابراهيم قال له شكون ديك الكائن الغريب اللي تكلم معايا وبغى يوريني صورته الحقيقيه قبل ما تقتلوا زيتون؟ ابتسم الشيخ وقال له